السلام عليكم. اليوم غادي ندير معكم الخبز. هذا الخبز ساهل وسريع، ما كندلك ما والو، ومن الفوق كنديرو في النخاله كيجي خطير. المهم كنجيب كيلو ديال الفرينة كاين فيها 300 غرام ديال القمح و700 غرام ديال الفرينة زيرو و14 غرام ديال الخميره الجافه ومعلقة عامرة ديال السنيده، وكنزيد لها شوية ديال الماء الدافئ وكنخليه شي دقائق. من بعد غنجيب الملحة ديالي، هنا à piacere كل واحد يدير القياس اللي بغا ديال الملحة، وغادي نزيد زيت الزيتون اللي طبيعية، ضروري في العجين ديروا زيت الزيتون، 4 المعالق كبار في الكيلو، 4 المعالق كبار عامرين ديال زيت الزيتون. وغادي ندوز نجمع العجينة ديالي او الدقيق، راه ما كنعجنو ما والو، خصني غير نجمعو فقط. كنجمعو بهاد الطريقة هادي، الماء شي 600 مليلتر ديال الماء الدافي وشوية على حسب الدقيق اللي استعملته. المهم هو يجيكم هكا رطب لدرجة انه كيتلصق. صافي غادي غير نجمعو بشوية واحد المعلقة ديال زيت الزيتون، وغادي نغطيه ونخليه يخمر او يتضاعف الحجم ديالو. صافي دابا منين تضاعف الحجم ديالو او بان لينا صافي نتافخ بحال هكا، كتقيسوه وكيبان لكم نتافخ، كنجمعو ما كندلكوه من حتى حاجة وكيجي رائع. كنجمعو بحال هكا وكنجي باش نقسمو خبيزات، تيدير ليا 4 ديال الخبيزات بينو صغار بينو بين، وإلا درت 3 كيكونوا شوية كبار. صافي غادي نقسم العجينة ديالي كما شفتوا، ما كندلكها ما والو، غير كنجمعها وصافي، وندوز لها شوية زيت الزيتون ونخليها نغطيها تختمر. من بعد كنقطعوا خبيزات بحال هكا، وهنا غادي تجي هذه المرحلة زوينة بزاف اللي كندير فيها جبانيه ديال الماء وجبانيه ديال النخاله او الحمراء كما تنقولوا في المغرب. كنحط الخبزة ديالي في الماء ونعاود نحطها مزيان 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 تشرب ليا ديك النخاله. كنمشي على الخبزات ديالي ب4 حتى نكملهم، كنحطها في الماء بعد ما كنجمعها مزيان، وكنعاود نحطها مزيان مزيان في النخاله تتهز لي النخاله مزيان، وكنحطها في واحد ال moule ولا البلاصة اللي بغيت نخليهم يزيدوا يخمروا ليا. انا درت دائما النخاله من التحت، وغنغطي هاد الخبيزات ديالي ونخليهم يختمروا ليا المرة الثانية. صافي دابا راه اختمروا، ما نحتاج لا ندير لا دقيق لا والو، حيت كيكون فيهم ديك النخاله كافيه. صافي كندير هنا على حسب اش بغيتو غلاض ولا بين وبين، انا كنديرهم بين وبين، وخليتهم تاخمروا ونتافخوا، وكنقطعهم بالزيزوار، وكنسخن الفران ديالي مزيان مزيان، وكنخليه سخون بحال هكا، ونطيب الخبزات ديالي. هاد الخبز كيجي واعر، ما يمحنك ما تدلكي ما تمحن عليه ما حتى حاجة، غير كتجمعيه كيما شفتوا في الفيديو فقط، وخليه يختمر فقط. هذا ما كاين. نتمنى يكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم، ونتمنى انكم تخليو لي like وتخليو لي واحد ال commentaire زوين باش تشجعوني، فضلا وليس امرا بطبيعة الحال. وهذا ما كاين. السلام عليكم، ربي يعاون.